دوري ولي نغمي. اولا ما كمش اهل باش تكونوا قدوة ولا تمدوا فكرة على المراة الجزائرية وطريقه تعامل الزوج او الاب مع العائلة ديالو. حبيت نوضح لكل انسان شاف الفيديو ديالكم باللي انتم كتلة لا تصلح لبناء مجتمع او بناء اسره. انتم مجرد نساء فاتكم وقتكم وفاتكم بزاف صوالح وحبيتوا تغلطوا بزاف بنات معكم. معليش احنا نسمعوا كلامكم ونشوفوا وين حبيتوا توصلوا بالفيديو ديالكم، اذا كنتوا على حق ولا غير باش تمدوا لهم خماج عقلكم. الزربي حطي لراجلك القهوة. قومي بعجوزتك. هكذا يحدوا القمجة. لا لا، هاد الحوايج يتغسلوا باليد ولا الشهادة مازال ما طابش. الانحطاط ديالكم والفكر المتسخ اللي في عقلكم خلاكم تشوفوا باللي المراة كتحط القهوة لراجلها ولا تمدوا لها شوية تزرب خاطر تدخل عيان من الخدمة ولا تحدد له قميشته امر غير عادي بالنسبة لكم. نقول لكم علاه، خاطرش اغلبيتكم اللي راكم لهنا يتمناو يعيشوا هذيك الحياة وما قدروش يعيشوها كامل كيما راكم تظلوا تزنقوا وعايشين في les hôtels. يا ودي في الديكيات، واش من les hôtels تاوتكم les hôtels تاع الصح. ما يعجبكمش وحده كي تكون في دار راجلها وقدام ولادها وقدام الاهل تاعها. مادام راكم تهينوا في المراة اللي طيب لدارها وتطيع الزوج تاعها، راكم تهينوا في كل النساء الجزائريات. انا في حياتي ملي راني في دارنا jamais شفت بابا دخل من الخدمة ولا دخل للدار وقال لي ما اسمعي الزربي جيبي لي نتعشى، ولا اسمعي الزربي جيبي لي ناكل، ولا اسمعي الزربي جيبي لي هذيك. mais ما jamais في حياتي شفت بابا دخل وقعدت مريحه تفرج في التلفزيون ولا وتخزر فيه. باش نكونوا واقعيين، راكم دنيتوا الامهات الجزائرية بصفة عامة. sport هبلتي، بلاصتك في الكوزينة. للمرة الثانية باش تحلبوا بلي الهدف تاعهم هو اقناع الفتاة باللي الطياب والكوزينه حاجة عيب وماشي لازم ديرها. كنتي قادرة تقولي باللي بلاصتك في البيت، ولا على بالك باللي كي تقولي في البيت تجي حاجة عادية بالنسبة للبنات، مش كيما كي بلاصتك في الكوزينة شغل تلعبي لهم على l'énergie تاعهم. انا يما واختي والبنات كامل على بالهم باللي الكوزينة ماهيش حاجة عيب، و jamais لا رايحين تغيروا لهم الفكر تاعهم بالهضره هذه. ايه الكوزينة من ضوابط البيت، وطياب من مهام المرأة كيما الرجل من المهام تاعو العمل، ومن المهام تاعو يشري القضيان، ومن المهام تاعو يشري الدواء و et cetera et cetera. يقول الله جل وعلا: وليس الذكر كالأنثى. ويقول كذلك: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. لكل إنسان فينا أمور يقوم بها من المهام تاعو باش تكون الأسرة أسرة مضبوطة وغير متشتتة. واش مامي؟ قيمينا. بهذا ال niveau حابين تبينوا لنا بلي راكم تنصحوا، راكم تمثلوا في كتلة من النساء الشريفات. بركاونا والله غير عيب يا جماعة كي ولات مونيا بن فغول وهاد les caractères يمدوا صوره ولا يحوسوا يغيروا مبادئ اللي كبرنا عليها وتربينا عليها. هذه ما كاش منها كامل. بالك تحشوا ثلاثة ولا اربعة اللي يقدروا يامنوكم، mais باش تقنعوا كتلة من البنات يا les féministes هذه غير نساوها. الراجل ما فيش العيب. المرأة حاشاك. المراة حاشاك بالك يقولها لك خوك ليك اذا كان عندك ولا باباك، parce que حنا في العائلة تاعنا jamais لا قلنا على خياتنا ولا الامهات تاعنا المراة حاشاك. ضربها تكون كش ما دارت. معليش ضربي النح. عطاها طريحة تاع كلاب. هي تاني ماشي حمد ربي، ما خصها والو معاه. ما انتي ما راه يخصك والو معنا. الضرب اللي راكم توروا فيه الوقت الحالي فئة قليله اللي راهي تتعامل به، وهذا الفئة تغلب عليها الجهل كما تغلب عليكم انتوما وخرجتوا ديروا في هذا الفيديو. المرأة عمرها لا الإسلام طيح لها قيمتها ولا طيح لها الكرامة تاعها ولا خلاها لتحت. انتوما جيتوا بمبادئ جدد وحابين تغرسوا فكر جديد. الله أعلم شكون راه مور هذا، parce que باش يخرج produit كيما هذا بلا ما يكون عنده هدف وموراه عباد من المستحيل. ثانيا جولكم ماشي مزوجات وبايرات وجايين تهضروا وتمدوا نصائح وافكاركم للمزوجات وبنات الاصل. اغلبيتكم نعرفوا ال passé ديالكم وال carrière ديالكم كيفاش عامل. بيقول الشعب ماهوش ياكل من وذنو باش يتبعكم. راكم زدتوا شوهتوا الصورة ديالكم اكثر من اللي كانت تمشوها، وانا والله ما ضريتوني ولا ضريتوا اي مواطن. نتوما باش تنفعونا ماكمش رايحين تنفعونا باش نكونوا سواسوا، mais باش تضروا بنات ولا تبدلوهم في الفكر تاعهم ماكمش رايحين تغيروه على بالكم، خاطر كلامكم مجرد كذب ومجرد بهتان ما كاش في ارض الواقع اصلا، و jamais لا يصرا في العائلات واش راكم تحكيو نتوما، برك نتوما تخيلوا فيه خاطرش دياركم دايرين هكذاك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.